من الغرايب الموجود في البصرة ان هذا المطعم في بطولة الخليج انه فاتح الاكل مجاني مع مباريات الخليج. انا جايهم الان اقول لهم ابي اكل، جوعان، فاستغربوا، فيقول لي حياك الله. حبيبي. تفضل. كل الهلا. الله يبارك فيكم، كفو والله. تفضلوا وشرفونا وتنورونا. بس ابي اعرف انا ليش مجاني؟ يعني ايش معنى يعني؟ عند اخواننا من غير دول، غير الطارح. بس الخليج بيجون زحمة وناس كثيرين يا ولد، ممكن ما تلحق. لو هسه 1000. لو هسه 1000. لو 1000. كرم اهل البصره. كفو والله. يعني اكيد السعوديين والخليجيين يحبون المندي ويحبون الاكل هذا، فالرجل يقول لكم مجاني، وحياكم الله في شارع الجزائر. 1000 تسبق 1000. كفو والله، والله بادرة اتوقع ما حسبكم عليها. بالخدمه. الله يبارك فيكم ان شاء الله. هلا تنطحن كلنا هلا. هذا تمن احمر، مندي دجاج ومندي لحم. يا سلام، مندي لحم ومندي دجاج. مندي دجاج هنا دجاج حلو. الله، هذا المندي. هذا المندي. جوعتني انت. واحد بصرة، واحد بصرة. هذا كشري. هذا كشري. كشري تمن، هذا الابيض، وهاي يابسه فاصوليا. فاصوليا. ايه، هذا اللبلبي وين كشري، هذا كذا تاخذ، هاي قيمه، هاي المعلبات مال الكشري، يعني الترتيب مال. زين.